السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس شويه من الامور. هادي واحد النيسان ان في 200 شعل ليها التشيك موتور وقال لي فاشله. ها هي كسيراتور والو مايته. راه هذا واحد البتي بروسيدور بالنسبه للدراري. ماشي ضروري الواحد غير يجي الكليون مثلا وتهز لاباري دياغنوستيك دير دياغنوستيك. كاين ان بتي دياغنوستيك فيزويل يقدر يبان لك شي حاجه احسن. هو الدياغنوستيك تنستعملو صراحه توقف المسائل، هو وسيله ولكن ماشي غايه. ماشي غير اي طوموبيل جات هز لاباري دياغنوستيك وقلب. وهذا هاد لوكا هذا تيعكس المسائل. المهم عارفين المسائل ديال الفشوليه ديال الطوموبيل. اي طوموبيل مثلا في الموتور مثلا الديبي متر، كاين الكابتور ديال البريسيون، كاين هذا الكتروفان ديال التوربو، كاين لي جير كتشوف لي دوريت مثلا. هادو هما الحوايج الاولين قبل ما تبدا كاع في الدياغنوستيك ولا حاجه. كديروا دياغنوستيك فيزويل تكونترولي. مثلا هذا بار هازار جيت تنقلب لقيتها هانتوما الاخوان. شتي ها هي الالكتروفان اول خيط هو موصول بلاصتو، يعني لا داعيه باش غادي نجي ندير دياغنوستيك رغم ان التشيك موتور شاعله مزيان. ها هي ها الخيط وما تشوفوه ها هو محيد من بلاصتو. يعني ماشي ضروري واحد يهز لاباري دياغنوستيك تيدير واحد دياغنوستيك فيزيوال. تقدر على دوري التوربو مقطعه ولا رادياتور متقوبه، وسيرتو هاد الرادياتور تقدر تمطع عليك الدياغنوستيك الا كانت عندها في شي بتيت فويت. هذا الشيء اللي كان الاخوان حنا غادي نصلحوه ان شاء الله. ها هو نحيدو. ها هو رزمو. ها انت ها الفيل هو ملوص. هو ديجا كنبدل ليه هاد الكتروفان هادي حيت ماشي هي الاصليه ديال النيسان، ولاو تيديروا لها دابا هادي ديال بحال ديال الرونو ولا ما نعرفش هاد الموديل كيلقموا لهم الخيط من هنايا. واصلا لو كون درت دياغنوستيك راه غيعطي لي الكتروفان. ها هو شتي هو تقطع عليه الراس ولقمو تاع الراس ولقمو. هذا ما غاديش خدام دابا. التوربو ما خدامش سي نورمال غتكون فاشله. هادشي اللي كان الاخوان. هذه كنصيحه بدا ما يجيش يتلاح ديريكت ويمشي يدير دياغنوستيك قلب هادي وهادي، لان كاين فوا غادي يطلعوا لك دي ديفو انت ما فغينا عليهم وتبقى مع الكليون علاش على هادي علاش طلعت هادي. انت جاب لك الطوموبيل على حساب التيراج. كتكون عندك واحد لي زيبوتيز ديال التيراج شكون هما في الطوموبيل ديال الفشوليه يعني باش طيح الطوموبيل في مود ديغرادي شنو هما المسائل، وكتجردهم وحده بوحده وكتشوفهم. هانتوما الاخوان هذه هي العمليه اللي مزيانه. كتجيب واحد الكتروفان اخرى تحيد ليها الفيش ولا تقلبو في شي انستالاسيون ديال شي طوموبيل. جبد هذا، جبد الفيش. ها هو الفيش ونلقموه بلا ما نديرو هاد البروسيدور هذا اللي دار هاد السيد. هذا هو يعني سي فاسيل باش غادي يعاود يتملص مره اخرى. ها هو سير. ها هو ندير له السكوتش نعطيه له شويه العافيه. مين بروسيدور حتى بالنسبه لهذا. بالنسبه لهذا زل هنا زل هنا زل هنا. صافي هذا هو البروسيدور. تعطي لها شويه العافيه هكا باش السكوتش واخا جا ليه المازوت ولا الزيت
ما يكونش عندك بوسيبيليتي باش يتقلع. هذا راه بحال كتذوبو بحال هاد المساله ديال لي رشو، هادي لي رشو تراديسيونيل تقليديه. البريكي السكوتش تعطي ليه العافيه. السكوتش واخا يقطع هنا ولا هنا ما غاشي يتقلع. ها هو غنديروهم ان شاء الله دابا ونشوفوا البوله واش غتطفى ولا اوبليجي غنديرو دياغنوستيك. ها انت بور لو مومون انا حيد الكونتاك باش تعرف القضيه سالمه. ها انت ها هي ولات صفراء، من الاولى كانت حمراء دابا هي ولات صفراء، يعني ديفينيتيفمون غادي تطفى اوتوماتيكمون. صاي ها انت فلا داعي للدياغنوستيك باش كيلكو فوا ماشي غير نجي نلقى لك السيد ان شعل عليه تشيك موتور هز لاباري دياغنوستيك وبقى تقلب هادي كنديروا واحد الكونترول فيزويل نورمالمون عادي يبانناش كاين. ما لاباري دياغنوستيك ها هي، ولكن انا ما استعملتهاش. ها هي ها اللانش جو لي با يوتيليزي، فهمت؟ لان ماشي ضروري انك عاوتاني غير تجي وتلاح الدياغنوستيك هكاك. ها البوله ونورمالمون غادي يكون رونفلاج مزيان. يلا الله يسخر لي يا اخوان وتبارك الله عليكم.